مساء الفل عليكم، يا رب ايام كلها سعاده وصحه وهنا. الدولار المصري ازاي ده؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ الدولار مش مصري. لا، احنا عندنا دلوقتي بقى في حاجه اسمها الدولار المصري. يعني احنا في مصر بنتبع منهجيه معينه في التعامل مع الدولار، لدرجه ان انا بقيت حاسس ان الدولار زي ما في دولار بتاع بره في دولار بتاع مصر. الدولار بتاع مصر ده بيتاثر بثلاثه مصريين او ولاد مصر، بلاش نقول انهم مصريين، هم ولاد مصر. في منهم مصري حامل الجنسيه المصريه وعايش في الخارج. المصري اللي عايش في الخارج ده بيقبض بالدولار من بره، وبيحول الفلوس لاسرته جوه مصر، فبيحولها بالدولار. القيمه المقدره سنويا حوالي 30 مليار دولار. فكان الراجل يبعت لعياله 1000 دولار، فالعيال لما يكلمه يقول له خد ال 1000 دولار، يقول له خد ال 1000 دولار من البنك 1000 دولار واطلع بره ممكن تكسب فيهم 1000 جنيه 2000 جنيه. لكن للأسف في الآونة الأخيرة كان السعر في البنك 30 جنيه، فكان بيعمل 30000 ال 1000 دولار. بره البنك بيتباع ب 50 و60، فبيعمل 50000 و 60000. فطبيعي مش يقول له هتكسب 1000 جنيه، ده أنت هتكسب الضعف. يعني أنا هديك 1000 دولار تصرف 60000 جنيه. فطبعا الناس كلها اتجهت إلى استخدام السوق السوداء من أهالي المصريين اللي عاملين بالخارج. ده أول دولار. تاني دولار بقى يا باشا لولاد مصر اللي عايشين في مصر بس هم مش حاملين الجنسيه المصريه، اخواتنا من الدول المختلفه اللي عايشين في مصر وفاتحين مشاريع وبيكسبوا بالجنيه المصري. فيبقى برضو عندهم نفس المشاعر تجاه ان هم يلبوا احتياجات عائلاتهم، وعاوزين يبعتوا لهم فلوس، بس طبعا مش هينفع يبعتوا لهم فلوس بالجنيه المصري، فبيضطروا يبعتوها بالدولار. فالمبالغ اللي بتتحول بره ديت هو مش هينفع يروح يحطها في البنك بالجنيه والبنك يديها له دولار عشان يحولها، لا ما بيحصلش كده. فيضطر يلجأ الى السوق السوداء ويطلب دولارات من الناس اللي جايبين دولارات من بره، اللي هم ولاد المصريين العاملين بالخارج. تمام. وتبص تلاقي بقى عندنا حركه للدولار خارج حدود البنك بتغذي بعضها. طيب دول ناس وخايفه على عيالها، وانا متفهمكم، واعتقد ان الحركه اللي اتعملت من محافظ البنك المركزي هي افضل حركه لحل الموقف. طيب فيما بعد ذلك بقى تعالوا نروح نخش بقى للجزء الثالث، اللي هم ولاد مصر بتوع الاقتصاد، رجال الاعمال. رجال الاعمال بيعملوا نوعين: يا نوع هو مستورد، فدايما بيلجأ الى السوق السوداء عشان يجيب دولار ويغطي استيراده، اللي مش عاوز بشكل كبير يبقى مقيد علشان ما يتحملش ضرائب انتاجه. يعني هو بينتج كتير وبيكسب كتير بس مش كله داخل في الضرايب، ففي جزء كبير بيتم استيراده كخامات بتبقى خارج، بيحاول على قد ما يقدر بتبقى خارج حدود المعاملات المصرفيه البنكيه، يعني علشان ما يتأذيش فيها. وفي رجل اعمال تاني هو بياخد دعم صادرات، يعني هو بيصدر بالدولار فالدوله بتوفر له دعم بالدولار، ياخد دولار من الدوله مقابل ان هو بيصدر. هو لما بياخد الدولار ده لو راح خده بالجنيه المصري من البنك هيبقى ب 30000. ال 1000 دولار ب 30000. لو خدهم دولارات وراح باعهم في السوق السوداء للراجل اللي بيستورد وعاوز يجيب خامات، باعها له ب 60000 ولا ب 50000، فكسب قد كده. فمن هنا بدأت ان الازمه اللي بتحصل ديت ازمه داخليه بحته، ملهاش علاقه بالاقتصاد قد ما هي ليها علاقه باحنا بنعمل ايه في الوضع ده. فايده الحوار ده ايه؟ انت السبب. انت السبب في تصرفاتك والتعاملات الدولاريه خارج الحدود او خارج المعاملات المصرفيه البنكيه. انت السبب، انا اديني قلت لك اهو، ماليش دعوه. يلا.